قال صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال: ما لي وللدنيا، ما مثلي ومثل الدنيا إلا كراكب سار في يوم صائف فاستظل تحت شجرة ساعة من نهار ثم راح وتركها. وقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال: ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. مر صلى الله عليه وسلم ومعه أصحابه على شاة ميتة، فقال: أترون هذه الشاة هينة على أهلها؟ قالوا: من هوانها ألقوها. قال: والذي نفسي بيده للدنيا أهون على الله من هذه الشاة على أهلها، ولو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. وقال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فناظر ماذا تعملون، وكل الناس غادي. تأمل بعد هذا الكلام من سيد المرسلين، تأمل في حياته حتى مماته، تأمل من البداية حتى النهاية. لبس المرقع وهو قائد أمة جبت الكنوز وكسرت أغلالها، لما رآها الله تمشي نحوه لا تريد إلا رضاه سعى لها. تقول عائشة: يمر الهلال ثم الهلال ثم الهلال، لا توقد نار في بيوت آل محمد صلى الله عليه وسلم. قلت: يا خالة ما طعامكم؟ قالت: الأسودان، التمر والماء. قالت أيضا: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتاليين. تخبز فاطمة خبيزا فتأتيه بكسرة خبز فيأكلها، ثم يقول بأبي هو أمي: والله يا فاطمة ما دخل بطن أبيك طعام منذ أيام. يبكي عمر لما رأى حاله وقد أثر الحصير في جنبه، وملوك فارس والروم تلبس الحرير وتنام على الوثير، فقال: يا عمر أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ أما ترضى يا عمر أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ يبغي من الله المكان الأرفع، ما لبس الحرير ولا وضع التاج على الرأس مرصعا. يقول الحسن البصري رحمه الله: دخلت بيوت النبوة بعد موته صلى الله عليه وسلم بحين، فإذا جدرانها من طين، سقفها من جريد، فرشها من حصير، طولها وعرضها أمتار. يقول سعيد بن المسيب: لما هدمت بيوت النبوة لتوسيع المسجد ما رأيت باكيا كما رأيت في ذلك اليوم. يقول: ليتهم أبقوها، ليتهم أبقوها حتى ينشأ ناشئ الفتيان فينا ويروا كيف كانت حياة نبيهم صلى الله عليه وسلم، وهو الذي حيزت له الدنيا بما فيها. ومما زادني شرفا وتيها وكنت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت لي أحمد نبيا. ثم سار أصحابه من بعده على نهجه ودربه، ما شربوا المسكرات والمخدرات، ولا اتخذوا الجواري والقينات، وما أكلوا الأموال الربويات، ولا ألهاهم عن ذكر الله شاشات وقنوات، ولا ضيعوا الأوقات في مطاردة الفتيات في المجمعات. اسمع من كلامهم وقل بارك الله فيك، أين نحن من هؤلاء؟ يقول أبو بكر لخالد رضي الله عنهم: فر من الشرف يتبعك الشرف، واحرص على الموت توهب لك الحياة. لا خير في مال لا ينفق في سبيل الله، ولا خير في قول لا يراد به وجه الله، ولا خير في من يغلب جهله حلمه، ولا خير في من يخاف في الله لومة لائم. أتعبت من بعدك يا خليفة رسول الله. كتب عمر إلى ابنه عبد الله رضي الله عنهما في غيبة غابها: أما بعد فإنه من اتقى الله وقاه، ومن اتكل عليه كفاه، ومن شكر له زاده، ومن أقرضه جزاه. فأهل التقوى أهل الله، فاجعل التقوى عمارة قلبك وجلاء بصرك، فإنه لا عمل لمن لا نية له، ولا خير لمن لا خشية له. كان يقول: كل يوم يقال مات فلان ومات فلان، ولا بد من يوم يقال فيه مات عمر، ولقد مات عمر. لكن على أي حال،
أما من كلام عثمان فقد كان يقول: لو أني بين الجنة والنار ولا أدري إلى أيتهما يؤمر بي لاخترت أن أكون رمادا قبل أن أعلم إلى أيتهما أصير. كان يقول: لو طهرت قلوبكم ما شبعت من كلام ربها. لا عجب، فقد كان يقوم الليل كله بالقرآن. ولعلي رضي الله عنه كلام ومقال، اسمع وتفكر. قال رضي الله عنه: ألا إن لله عبادا مخلصين، كمن رأى أهل الجنة في الجنة فاكهين، ورأى أهل النار في النار معذبين، شرورهم مأمونة، قلوبهم محزونة، أنفسهم عفيفة، حوائجهم خفيفة، صبروا أياما قليلة لعقبى راحة طويلة. أما بالليل فصفوا أقدامهم في صلاتهم، تجري دموعهم على خدودهم، يجأرون إلى ربهم: ربنا ربنا، يطلبون فكاك رقابهم وصلاح قلوبهم. أما بالنهار فعلماء حلماء، بررة أتقياء، كأنهم القداح يعني السهام، وشبههم بالسهام لأن أجسامهم ضامرة من الصيام والقيام. يقول: ينظر إليهم الناظر فيقول: مرضى، ووالله ما بالقوم من مرض، ولكن خالط القوم أمر عظيم. وما أحلى وأجمل وصف الله لهم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. فلما وصف نهارهم كان من المناسب أن يصف ليلهم، فقال: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. بكى أحد الصالحين عند موته فقيل له: ما يبكيك؟ فقال: أبكي أن يصوم الصائمون ولست فيهم، ويذكر الذاكرون ولست فيهم، ويصلي